الله اكبر. فوت فوت. عملية اقتحام مشفى الكندي. الله اكبر. رقد رقد. يلا عبد. علي علي صعلو علي علي نجي طول صح علي يا علي اجي لعندك. ركضي لهونيك ساوي ركضي. بيني طا شوف طلع كيف ناقص بينات. يلا بس الطومر بقت. انا روح روح. ولا ما تروح ولا تم. ها؟ تروح ان شاء الله. لا بحكينا ان شاء الله. قال لي مش عرفني ليش جبنا لهون هون نضرب على الباب، يعني قلنا فوتوا فوتوا. يا اخوي هنا تكشف حالك. طلع نفترض فوق السلة. عن السلام. قرب قرب على يلا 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 اطلع. يا رب يا رب. روح روح هون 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 حط هون. عنا روح. الله اكبر. يلا اخوي يلا. خلص شايف. وين راحت هاي؟ شايف وزنك تجي طيب خليك. يلا اطلع اطلع. اطلع انت اخوي اطلع.